السلام عليكم الدراري، كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. تحية لكم كاملين وتحية للدراري ديال OFPPT كيدعمونا، و حتى حنا ما كنبخلوش عليكم، كنعطيوكم داكشي اللي عندنا الاخوان، وكنبغيوكم من القلب، و الله يسهل على كل واحد. هذه 207 تاع الاخوان، سطاتني فيها واحد المشكل خطير اللي هو ال dératage. باش تشوفوا انا نديماري لكم. سير ابراهيم لهيه. هذا هو ال dératage. كما شفتوا الاخوان ال dératage اللي وريتكم هو هذاك، وما خليت ما درت ليها. نتوما شوفوا معايا. اول حاجة بدلنا ليها هاد la sonde الاخوان، ها هي كما كتشوفوا، ها هي بلاصتها، وبقى نفس المشكل. بدلنا لها البواجه بدلناهم ليها. هادي سيد ليها بوحده، لقيتها مزيانه. البوبينه الاخوان، البابيو حتى هو سيد ليها بواحد، لقيتو مزيان. يعني فاش كنجي ندير ليها diagnostic كتعطيني هاد la sonde الاخوان، وكتعطيني injecteur راه باقي تما كاع. يعني وملي جيت نشوف، جيت حليت ال boîte اللي بقات لي هي الاخرى، جيت حليتها كما كتشوفوا الاخوان هنايا نقي ياك. شوفوا معايا هنايا موسخ، شوفوا معايا هنا الاخوان، شوفوا هنايا، شوف الصدى كما كيبان لكم. بلاتي نشوف، ها شوف الصدى، شتي راه نقيتها انايا شوية، نقيتها، اما هي راه كان الماء هنايا. يعني الاخوان هاد calculateur الاخوان او ال boîte خاصها تشونجا. هانتوما الاخوان شوف، يعني الريوس ديالها طايرين كاع، ما كيبانش لكم مزيان. المهم الاخوان ال défaut اللي عندنا هو هذا، هذه كتموت بزاف في البيجو كما كتشوفوا الاخوان. بعد ما جبنا ليها boîte اللي ديرها ركبناها، ها القديمة ديالها، ها هي مصديه. سير ابراهيم démarrer. Démarrer contact، هاكا ال contact، ها هو ال contact ديالو. سير démarrer. كما كتشوفوا الاخوان ما بقاش فيها ترعاد، دابا راه ولات مزيانه. كسيري شوية، كسيري. كسيري كسيري. انت فين غادي يا صاحبي؟ فين غادي يا صاحبي؟ اللهم بارك. دابا راه ولات الطوموبيله مزيانه، الله يسخر، كلشي ناضي. وتحية الدراري كاملين، وما تنساوش تلايكي وتبارطاجيو الاخوان.